بسم الله الرحمن الرحيم. إظهار الود ببيان إسناد المد. قلتم حفظكم الله تعالى. قال أبو حمزة سعيد المجتبي السعيدي السلفي ابن أبي سعيد عبد العزيز السعيدي الحديدي دار السعادة ببلة مطيرة بالديرية ذكر أجازهم يوم السبت 7 نوفمبر 20 و2000 من الميلاد. قال الإمام المحدث أبو داود السجستاني صاحب السنن حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا ابن ذكين حدثنا سفيان عن حنظلة عن طاووس عن ابن عمر قال أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوزن وزن أهل مكة والمكيال مكيال أهل المدينة. قال أبو داود وكذا رواه الفريابي وأبو أحمد عن سفيان واثقهما في المتن. وقال أبو أحمد عن ابن عباس مكان ابن عمرو. ورواه الوليد بن مسلم عن حنظلة أنه قال وزن المدينة ومكيال مكة. قال أبو داود واختلف في المتن في حديث مالك بن دينار عن عطاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا من رواية سنن أبي داود المحقق وبتعليق الألباني رحمه الله تعالى. وقال الإمام أبو عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي صاحب السنن أخبرنا إسحاق بن إبراهيم عن المالي عن سفيان تحويل وأنبأنا محمد بن إبراهيم قال أنبأنا أبو نعيم عن سفيان عن حنظلة عن طاووس عن ابن عمر أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المكيال على مكيال أهل المدينة والوزن على وزن أهل مكة واللفظ لإسحاق من رواية السنن بأحكام الألباني رحمه الله تعالى. وقال أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن حنظلة عن طاووس عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال المكيال مكيال أهل المدينة والوزن وزن أهل مكة من سنن النسائي بأحكام الألباني رحمه الله. أحسن الله إليكم. أما بعد فيقول العبد الضعيف خادم وطالب الحديث الشريف أبو حمزة سعيد المجتبى السعيدي السلفي ابن فضيلة هذا شيخنا وحبيبنا سعيد المجتبى السعيدي صار مريضا قبل أيام قليلة. الآن هو مريض لابد الدعاء اللهم اشفي عبدك سعيد المجتبى السعيدي. هو رجل فاضل ما شاء الله محدث مترجم لكتب الحديث مترجم مسند الإمام محمد وكتب أخرى ما شاء الله له خدمة جليلة عندنا. ما شاء الله. ذهبت يعني سافرت إليه يعني بيته بعيد جدا من بيتي. الله فأخذت هذا السند منه يعني اذهبوا بلسان المرء هذا عربي من هذا الشيء. ما شاء الله. أحسن الله إليكم. فيقول العبد الضعيف خادم وطالب الحديث الشريف أبو حمزة سعيد المجتبى السعيدي السلفي ابن فضيلة الشيخ أبي سعيد عبد العزيز السعيدي السلفي الحديثي كان الله له ما وعافاه ما. فإني حصلت هذا المد عن حضرة فضيلة الأخ عبد الرحمن بن محمد سعيد سراج المدني حفظه الله ورعاه وجعل الجنة مثواه. وهذا المد مساو حجما وتقديرا بالماء بالمد الذي ورثناه عن الوالد الماجد أبي سعيد عبد العزيز السعيدي السلفي الحديثي ابن المولوي الدين محمد رحمهما الله تعالى. والوالد رحمه الله كان قد حصل هذا المد عن الأستاذ المحدث شيخ الحديث العلامة خادم العلوم الدينية والشرعية أحمد الله المحدث الدهلاوي الكرتاب كرهي المدرس بمدرسة دار الحديث الرحمانية بدلهي والمدرس بالمدرسة الزبيدية بحارة نواب كنج في دهلي في يوم الخميس سنة 1358 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وعد له بمده. والشيخ أحمد الله كتب له بأنه عدل مده على مد المولوي الحافظ محمود البهوفالي وهو عدل مده على مد مولانا المولوي محمد أيوب المرحوم قاضي رياسة بهوفال وهو عدل مده على مد شيخ شيوخه المجمع على فضله بالاتفاق مولانا وبركتنا شيخ أبي سليمان محمد إسحاق وهو عدل مده على مد مولانا محمد رفيع الدين وهو عدل مده على محمد الحافظ محمد حياة الحنبلي
وأما سندنا بالمد النبوي صلى الله عليه وسلم فإني عدلت مدي بالمد الذي عدله شيخي أمير المحدثين شيخ الأمير المحدثين الشيخ أبو الحسن محمد بن محمد الصادق بالمد الذي كتب عليه بالفضة. الحمد لله الذي أمر بتعديل المد المبارك مولانا أمير المسلمين أبو الحسن في مولانا أمير المسلمين أبي سعيد بن مولانا أمير المسلمين أبي يوسف بن عبد الحق على المد الذي أمر بتعديله مولانا يعقوب رحمه الله على المد الذي عدل الحسين من يحيى اليشكري أو قال البسكري بالمد إبراهيم بن عبد الرحمن النجاشي وقال البعض الحاشبي الذي عدله بالمد الشيخ أبي علي منصور بن يوسف القواس أو قال القواس. وكان أبو علي عدل مده بمد الفقيه أبي جعفر أحمد بن علي بن عرون وقال البعض غزلون. وعدل أبو جعفر مده بمد الفقيه أبي جعفر أحمد بن أخطل. وعدل أبو جعفر مده بمد خالد بن إسماعيل. وعدل خالد بن إسماعيل مده بمد الإمام أبي بكر أحمد بن حنبل. وعدل أبو بكر مده بمد أبي إسحاق إبراهيم الشيرضي وبمد أبي جعفر بن ميمون. وكان عدل مدهما بمد زيد بن ثابت رضي الله عنه وأرضاه وهو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا المد هو الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم في حقه اللهم بارك لنا في صاعنا وفي مدنا رواه الشيخان وأصحاب الحديث. وكان صلى الله عليه وسلم يتوضأ بهذا المد ويغتسل بالصاع. وقال الحافظ محمد حيا صاع أمير المسلمين أبي الحسن كان موجودا في المدينة المنورة عند شيخنا وكان ملكا من ملوك المغرب. وقال أخبرنا شيخنا أن أحمد بن حنبل المذكور في هذا الإسناد هذا غير الإمام المعروف أبي عبد الله أحمد بن حنبل الشيباني صاحب المسند. والصاع 4 أمداد بهذا المد عند الشافعي ومالك وأحمد. وأما عند الإمام أبي حنيفة العراقي الكوفي فهو 4 أمداد بالمد العراقي وهو 6 أمداد بهذا المد. لكن الحق والصواب هو الأول إن شاء الله تعالى. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك الله فيكم. جزاكم الله. يعني الحمد لله قرأنا السراج المنير بأساليب ابن بشير كاملا في المدينة النبوية المباركة عليه الصلاة والسلام. أنا أجازتكم إجازة عامة وخاصة لابد الاجتهاد كثير جدا في طلب العلم. لابد أن نفهم القرآن والحديث على منهج سلف الصالح على منهج أهل الحديث. كل محدث يعني كان الإمام مالك أهل الحديث، كان الإمام أحمد بن حنبل أهل الحديث، كان الإمام الشافعي أهل الحديث، أليس كذلك؟ أما هذا مالكي وهذا حنبلي وهذا إيش هذا؟ ليس هذا بصحيح، نتركه. نحن من أهل السنة والجماعة. بارك الله فيكم. أحسن الله إليكم شيخنا وجزاكم الله خير.